السلام عليكم. اليوم عندنا واحد النوع ديال السمك هو من الفصيله ديال الطون bonito. بغينا نصوبوها بحال الشغل ديال الطون اللي كنشريه في ال boîte ديال ال conserve، اللي تيدار اما في les sandwichs اما تيدار في la salade. لهذا تبعوا معنا الحلقة وغادي نديرو بحركة بحركة حتى نوصلوا على اننا غادي نرقدو غير الحوته ديال النوع ديال الطون اللي هي كتسمى ال bonito، الموجودة كثيرة عندنا هنايا في المغرب. وهذه هي الطونه ديالنا، غادي نحاولوا نصوبوها ونقادوها بمراحل. وتحياتي. المهم حنا غادي مرحلة بمرحله. هاد المرحلة اللي غادي نقادو فيها تبارك الله كرير. هذه كويله، وعندك هذا هو يدار مع la soupe، وهذا الرويس هذا. طاجين هذا يدخل للطاجين. المهم حنايا قربنا نوصلوا للهدف ديالنا شنو بغينا. هاد ال bonito ديالنا حنايا غادي نحاولو نديرو ليها الجلدة. تسلخ باش تحصل على تطلب شوية تيدلق. على كل حال تيبقى النوع ديال هاد المرسوات هو اللي غادي نستعملو ان شاء الله. En même temps من درنا الماء ونديرو الماء، نديرو بطيطات نيس en même temps تسلق معاها. ندير هذا ديال الكسكس كنحطو عليه هاد البوتين هنا حبيتات، وتنحطو هاد المسألة هنايا automatiquement وغادي تمشي للعافية. ها هو الحوت ديالنا راه تيتفور. نحتفظو بهاد البطاطا ديالنا هادي. الطون ديالنا حنايا هنايا نخليوه هنايا يتقطر. ها هو الطون ديالنا هذا. نخليوه يتقطر وعاد من بعد نغليوه. هنايا باش خدينا اسمو الحوت ديالنا ها هو. المهم غادي نحاولو نديرو نرقدوه تترقد ديالنا بعد ما نشفناه. المهم باش نحصلو على الطون ديالنا بحال الشكل ديال ال conserve. نستعملو في الشلاضة، نستعملو في ساندويتش. المهم عندي كمية كثيرة بزاف. كنت نقي بعيد شي شوك تيكون هنايا مهم. المهم تيبقى الامور هنا انه كيكون الجانب صحي بعيد على les produits chimiques ولا شي حاجة بحال هكا. تكون درت انا الثومه بعدا تحت ودرت الملحة، ودابا تنعاود ندير الثومه ودرت ورقة سيدنا موسى لتحت، ودابا تنعاود نأكد ندير شوية ديال الثومه هنايا باش يحاول يترقد. درت شوية ديال الحامض حتى هو حتى هو عنده التأثير ديالو الاسم ديالو الى اخره. بغيتو تشوفو ملي تنحاول ندير ورقة سيدنا موسى هنايا، غادي ندير شوية ديال الزيت، automatiquement هذا غادي يتغطى ونغربو ان شاء الله. غادي يكون دابا انه في هاد الساعة هادي غادي نكونو حصلنا على الطون. بحال الشكل ديال ال conserve ديال الحكاك. تحياتي واشد على.